أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد نور القلوب وضياء الأبصار. اللهم صل على محمد نبي الرحمة وشفيع الأمة. اللهم صل على محمد وعلى آله الطاهرين الأخيار. اللهم صل على محمد نور الكائنات وسر الحياة. اللهم صل على من آذيت به أنقذت البرية من الظلمات. اللهم صل على محمد نور العرش وسر العلم والمعرفة. اللهم صل على محمد وعلى آله صلاة تغسل الذنوب وترفع الدرجات. اللهم صل على محمد الذي جعلته سببا لكل خير ورحمة. اللهم صل على محمد وعلى آله كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين وفي كل زمان ومكان. اللهم صل على محمد صلاة دائمة تنير قلوبنا وأرواحنا. اللهم صل على محمد وعلى آله أنهار النور وسر السرور. اللهم صل على سيدنا محمد الكريم الحليم الرحيم. اللهم صل على محمد الذي بذكره تطمئن القلوب وتغفر الذنوب. اللهم صل على محمد وعلى آله صلاة تسعد أيامنا وتبرك أي أعمالنا. اللهم صل على النور المضيء والسر الخفي والمقام العلي. اللهم صل على محمد خير من صلى وصام وقام. اللهم صل على محمد وعلى آله أهل النور والإيمان. اللهم صل على محمد صلاة تزكي أنفسنا وتطهر قلوبنا. اللهم صل على محمد نبي النور ومفتاح الخير والحجور. اللهم صل على سيدنا محمد في كل لحظة وخطوة ونفس. اللهم صل على سيدنا محمد نور القلوب وضياء الأبصار. اللهم صل على محمد نبي الرحمة وشفيع الأمة. اللهم صل على محمد
وعلى آله الطاهرين الأخيار. اللهم صل على محمد نور الكائنات وسر الحياة. اللهم صل على من أنعمت به أنقذت البرية من الظلمات. اللهم صل على محمد نور العرش وسر العلم والمعرفة. اللهم صل على محمد وعلى آله صلاة تغسل الذنوب وترفع الدرجات. اللهم صل على محمد الذي جعلته سببا لكل خير ورحمة. اللهم صل على محمد وعلى آله كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين وفي كل زمان ومكان. اللهم صل على محمد صلاة دائمة تنير قلوبنا وأرواحنا. اللهم صل على محمد وعلى آله أنهار النور وسر السرور. اللهم صل على سيدنا محمد الكريم الحليم الرحيم. اللهم صل على محمد الذي بذكره تطمئن القلوب وتغفر الذنوب. اللهم صل على محمد وعلى آله صلاة تسعد أيامنا وتبرك أي أعمالنا. اللهم صل على النور المضيء والسر الخفي والمقام العلي. اللهم صل على محمد خير من صلى وصام وقام. اللهم صل على محمد وعلى آله أهل النور والإيمان. اللهم صل على محمد صلاة تزكي أنفسنا وتطهر قلوبنا. اللهم صل على محمد نبي النور ومفتاح الخير والحجور. اللهم صل على سيدنا محمد في كل لحظة وخطوة ونفس. اللهم صل على سيدنا محمد نور القلوب وضياء الأبصار. اللهم صل على محمد نبي الرحمة وشفيع الأمة. اللهم صل على محمد وعلى آله الطاهرين الأخيار. اللهم صل على محمد نور الكائنات وسر الحياة. اللهم صل على من أنعمت به أنقذت البرية من الظلمات. اللهم صل على محمد نور العرش وسر العلم والمعرفة.
اللهم صل على محمد وعلى آله صلاة تغسل الذنوب وترفع الدرجات. اللهم صل على محمد الذي جعلته سببا لكل خير ورحمة. اللهم صل على محمد وعلى آله كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد في الأولين والآخرين وفي كل زمان ومكان. اللهم صل على محمد صلاة دائمة تنير قلوبنا وأرواحنا. اللهم صل على محمد وعلى آله أنهار النور وسر السرور. اللهم صل على سيدنا محمد الكريم الحليم الرحيم. اللهم صل على محمد الذي بذكره تطمئن القلوب وتغفر الذنوب. اللهم صل على محمد وعلى آله صلاة تسعد أيامنا وتبرك أي أعمالنا. اللهم صل على النور المضيء والسر الخفي والمقام العلي. اللهم صل على محمد خير من صلى وصام وقام. اللهم صل على محمد وعلى آله أهل النور والإيمان. اللهم صل على محمد صلاة تزكي أنفسنا وتطهر قلوبنا. اللهم صل على محمد نبي النور ومفتاح الخير والحجور. اللهم صل على سيدنا محمد في كل لحظة وخطوة ونفس.